راجع نفسك، ارجع شوف. انا راني نشوف الغلطة باينة واضحه، والصفر والله يشوف فيه 10 كيما انا. هو ثاني إنتاج للمسرح الجهوي لقسنطينة الذي احتضن عرض مسرحية النائب المحترم تناولت مواضيع اجتماعية بطريقة ساخرة. اذا انسان تمسك بمبادئه رغم الضغوطات ورغم الاعصارات يقدر يوصل الى ابعد. لا، اذا الانسان اللي فقد مبادئه يعني وفقد كذا، بطبيعة الحال راح يسقط في اشياء اخرى يعني لا يحمد عقباها. مشاهد تعاقبت أحداثها خلال الأربعينات لتحكي قصة مدرس تعرض للنصب والاحتيال ليدرك أخيرا أنه لا ينجح في الحياة إلا الرجل الشريف. سحرور، c'est quoi مدير؟ Mais c'est quoi مدير؟ مدير يعرف يدير وخلاص. إيه، انت les capacités تاعك تنجم تكون اكثر من المدير. اسمع اسمع اسمع، المدير يعرف يمضي وخلاص. تعرف تمضي انت؟ تمضي تعرف؟ والله يا استاذ عبد الملك، والله يا مدام سوزان، عندي واحد الامضاء هيا. Très bien, mais très bien. باه الانسان كما يقولها في الوقت هذا يبقى عايش بالقيم والاخلاق والمبادئ تاعها صعيبة بزاف في وسط مجتمع وين التحولات كبيرة بزاف. On parle d'une magouille وين كاينه في كاع les sociétés، وين انسان يكون في situation sociale telle on peut le manipuler pour نجمو نرجعوه un monstre. العبد الانتهازي كيفاش يكون؟ هذا دور، هذا هو هك انسان انتهازي، منين يدور الدنيا يدور معها. Donc ملي كنت نحقرو ولا هو اللي يحقرني، نحاول باش نكون حبيب ليه ونحاول باش نجلبو ليه.